تجديد البردة. من قال إن قديم الشعر كالهرم يرمي الجديد به في معزل القدم. والشعر لما يزل في الأفق منتظرا يوم الخلاص من الإسفاف والسقم، لهفي على البردة الغراء شاخصة، والنهج في إثرها يرتد من صمم. لم يدخل الهزل إلا عندما سمحت له الظروف، وفي داج من الظلم أقلام من غيروا في الشعر مغرضة، والعيب في القلب لا في اللوح والقلم. فالهدم ليس بأوزان وقافية، وإنما الهدم في دين وفي قيم. الشك والفسق والأحقاد غايتهم، واليأس والجنس والتهويم في الحلم. حتى مضى الناس عن شعر وعن لغة، باتت مغربة تشكو من البكم. يا أيها الناس، ليس الشعر ما كتبوا، وإنما الشعر أنوار من الكلم. هل يذكرون رسول الله في أدب وهو المؤدب للأجيال والأمم؟ رأى البصير وشوقي قدر سيرته، فاستنطق الشعر فالتقيا على رحم. محمد المصطفى للخلق مرحمة، والبارئ الله قبل الكون والنسم. دكت عروش ونيران قد انطفأت، ولاح نجم رسول الله عن أممي. واستبشر الكون من شجر ومن حجر، والنور أشرق في الوديان والأجم. هذا يتيم عن الأبوين أغنته عناية الله عن أهل وعن رحم. لم يأتي يوما بفحش أو بمنقصة وهو الأمين، ولم يعمد إلى صنم. صفاه خالقه من كل شائبة، فهو المنزه عن رجس وعن لمم.